راديو سيس تونس، الراديو اللي يسمعك. تاكسي. احنا تاكسي جماعي، عندي 15 سنه في المهنه هذيا. شبيه الناس على التاكسيات؟ طلع معاك اليوم وكذا نتاع الصباح. تضرب انت ساعه على دينار. ما دير غرايب في التاكسي. تاكسي. الحكومة تسكر علينا، توك توك باش تسكر علينا، نقل جماعي سكر علينا، لي كلونديستان سكروا علينا، زيد توا الديوانه زادوا كملوا سكروا علينا الممر السفلي تاع المطار، البورت ما عندكش حق تدخل كان بالبادج، فهمتش وين باش يخدم التاكسي، الممر السفلي لاريفي تاع المطار، الممر العروي للديبار والاخر لاريفي سكروا علينا، انتردي علينا باش تدخل، معناها انا يا نولي سارق من جماعه المطار ونخدم باللورو باش نقسم مع الاعوان اللي غادي ولا شكون اللي غادي، يا ما خدمش، معناها يا انت معاهم ما فماش انسان محايد باش تخدم انت بكونتورك وامورك منظمه وليغال وقانوني وكذا وتفرح بالانسان التوريست اللي باش يهبط باش يلقى تاكسيست يفرح به باش يهزوا بامور ليغال وكذا، كورسه سونتر فيل 3000 4000 فرنك لازم يهبط بالورو، وزيد ابارسا تخرج من الرومبوان الاولاني هو كتوريست معناها هبط تونس فهمني، تخرج من الرومبوان تلقى تاكسيست معناها يسرقوا اللوط، زيد تخرج الفو الاولاني تلقى واحد يجي يتيتم فهمت كيفاش بالله يعطوني حويجه لربي وكذا، ومراه هذا ملا معناها ملا وجه عاملينه للبلاد، يعني فما برشا حاجات يلزمهم وقفه معناها بكل حزم قال المرحوم. انا سالني حريف في التاكسي قال لي شنو تخدم بالليل؟ قلت له لا. قال لي علاش؟ قلت له انا قبل يعني قلت له قبل يعني عامين تالي ولا 3 سنين التالي، قلت له انا نستنى وقتاش تجي 9 متاع الليل باش نخدم، يعني باش نخدم ماجيراسيون شويه من هنا باش نعاون بها روحي، قلت له توا في الوضعيه اللي نحن نعيشوا فيها قلت له نستنى وقتاش تجي قبل 9 باش نمشي نروح. بالله يفضونا شويه مشاكلنا في اللي تاكس وفي المازوت، راهي الدنيا شاعله فيها النار معانا، بعد يقول لك التاكسيست شبيه يتشرط وما يحبش يخدم. السلام عليكم.